هموم الناس نساو همك الله. يا في الإدارة في بلاصة ال directeur داروا لنا امبراطور، مافيا وديكتاتور، والغاشي تاعنا تقرعيت وتقطع، ما ضمنش رعاد وقع علماء في الاجتماع. يا حسرة عالجار كي كان قبل الدار، واليوم الجار ولا غمة ودمار. الدوار مازال رمضان والبركة، ماشي كي المدينة غير شطيح دربوكة. شهر رمضان في la ville ده الريح اللي جوزوه الصحراء أكثر من التراويح. هموم الناس نساو همكم، شوفوا هموم الناس نساو همكم، هموم الناس نساو همكم، سمعوا هموم الناس نساو همكم. يا ملي تفتح عيني وانا نشوف هموم الناس، كاين اللي عايش لاباس وكاين اللي قاطع لياس، يسترو عايش والزوالي حاب يعيش، surtout كي خرج في نومان وتعليش. الرشوة دايرة حالة ما لقيناش دالة، الحومة في حالة ما لقاوش حل للبوبالة. قريب صارت guerre mondiale على جال البرصا والريال، حتى تفهم تعيا واش تستنى حمبو. génération esclave تاع جوجل والفيسبوك، شاك شاك نوكا يوكا ادوا ولا باليوكا. هموم الناس نساو همكم، شوفوا هموم الناس نساو همكم. Yeah, that's what I hate. You said we're going wrong. We've all become the same. We dress the same ways, only our accents change. So have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. بسم الله بسم الله، صباحات ربي يا سيدي. والله سيدي. عينا هما فارغ. آه، oui. درني لا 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 لا. اسمع، لا تربية لا أصل. ماشي مربي. أو العشية نبعث لك محاولي ديما ساكريك ما تخافش، وزيد نبعث لك الميلود وعبد القادر يدقدقوك. أبي تاني زد نوصيهم على تاعي ضربوكم. هذا لا تربية لا والو، سبحان الله. دارني سربيته هذاك داني. واش دارك؟ دارني سربيته. أرواح، نعرف وين يسكن، أرواح. داوني سربيته. هيا هيا ادخل روح. انا نلقى ذراري نولي مانيش مليح. باش تقولني ولد نتاعك يعطيه طريحه ويركبيريني سربيته. يجيبها لك نقولوا نحيلو الماطله من الدار، الماطله تاعو نحيها له. والله ما زلت رقدت من تاريخ اليوم. دوك هادو ما كانوا يديروا القرايه لا sport هادو. هذو لا قرايه لا sport، هذوك c'est des cannibales هذو. نهار كامل هما هكا، سبحان الله. داني سربيته. والله غير مرض. دارك سربيته؟ داني سربيته، دانا كتاب تاعي خطفني. خلي من بعد نبعث له الطفل، نبعث له الميلود وموحى وعبد القادر يقتلوه. الحاج شوفني برك هذاك اللي جالي مني مشيني شغل زوخ زوخ. راه ما ديرليش يا براسك كيفيقني. وين راه؟ يعني ديرني كلي زعما تشوفني ما عندي والو هنا. شوفني هكا شوفني هكا شوفني هكا. مونبارناس. كلمة زوج راني في مونبارناس. Bonjour. Bonjour. واش راكم ça va؟ غير تجي منا تخلي السمش تضربني شوي خاش الواحد يستهوى شوي. هاي لك السمشة سيدي. واش راك؟ واش راكم les vieux؟ راك بخير. Ça va الحمد لله. واش راك داركم؟ راهم ملاح. واش راك باباك؟ Oui ça va. او ça va او ça va باباك ça va. لاباس الحمد لله. واش عجبك رمضان هنا؟ لا لا مليح الحمد لله. رمضان هنا خير من هي. Oui oui هنا مليح. كاين المطلوع الشربة الخير كلش الله يبارك. سبحان الله هنا مانيش نطيب راهم يجيبوا لي، والله راهم يجيبوا لي. Ça va نتوما؟ لا لا، الحمد لله، يعني كامل تجيبوا لك كاع مازال رحمه في القلوب. الله، فكرتنا في هذاك الفيلم تاع جون وين بكري والكوابس والعواد تجارة والله. قلنا هذاك اللي كان يجي فوق العود نتاعو اسمه سي شريف، نغا سي شريف. سي محمد شريف، محمد الشريف، ايه، سي محمد الشريف، إيه. احنا لازم نلبسوا هكذا، même نتوما لازم تتبدلوا شوية اللبسه، كبرتوا روحكم قبل الوقت بزاف. لا لا، والله غير فكرتني، خطره جاية تجيب لنا شوية ال réglisse هذيك مليح. ما كاش مشكل، وانت واش نجيب لك؟ رانا كي تجينا بخير وعلى خير، هذاك هو الفايدة نتاعنا. ومرحبا بكم، تحبوا تجوا لي مرحبا بكم عندي. انت انسان تاع خير وراك في اهلك وفي غاشيك. Merci merci. ربي يعطيك الخير ان شاء الله. الله يستركم، هيا bonne fin de journée ها. هالي بالسلامه. هيا العشية ان شاء الله. انت الله سايس يعود يطيحك العودة ها، يعود يطيحك العود. لا اله الا الله محمد رسول الله، تعرف مكربات تقول لك بسم الله الرحمن الرحيم. والله قلت لك كان حاجة غير هذيك السربيطه بقى تحرقني في القلوب نتاعي. نلقاوها من بعد، ندوروا في الحومه وين نلقاو سربيته نحوها. ما ندير ماشي مربي. يا ربي والصلاح يا رب. ما داو الزربيه نتاعك. يا صباح الخير عليكم. لا لا. واش راكم، لاباس؟ واش راك تا؟ والله غير الحمد لله. خير مع الخير جارنا العزيز. الله يسلمك. قالت لي المراة، قالت لي ودي ما تلقاهم صباح ربي هكذا على 7 تلقاهم. قلت لها لا لا، هذوك صباح ربي مع الفجر يكونوا برا. ونبكروا احنا. إيه، ما يغلبكمش رمضان انتم. ولا يغلب لي رمضان، نتضارب معاه ندير الكيرانه هذاك الضوء قعدوا هنا يصوموا كيما يصوموا الناس، ندير courage. نشموا الهواء ونقصروا شوية. وما تعيوش كي تظلوا هكذا قاعدين هكذا على الكراسة هكذا، ما تعيوش؟ يا اللي يضل يمشي ويوقف كيما حنا الكبار تاعنا اللي ندني القعود. الله يبارك. على كل حال انا هبط على جايكم، جبت لكم شوية فال. جبت لكم شوية فال. كل شيء مبروك. الله أسيدي. غير يسلمك. الخير وش؟ ربحتني sixième. لا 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 لا، ربع sixième مازالت لي قرايه انا ربع sixième. انا بناتي وولادي كاع لاباس عليهم قاريين وخلاص، ما عندي sixième. واش زاد عندكم؟ اي والله انتم اللي يجيب لكم فال غير اللي زاد عنده ولا ربع sixième، ما كانش حاجة اخرى. واش هي هذه؟ حاجة اخرى. واش قلبك؟ يعني خلاص زدرتني مرة. الله يستر ويحفظ، هذه ما قدرت لها نزيد مرة واحدة اخرى. يا سيدي احنا نكرهوا الالغاز. وكيف انتم ما تفيقوش كروسه جديدة. يا الله يبارك، الله يبارك. مبروك يا سيدي، كل شيء مبروك. الله كريت يسلمك. كروسه. ماشي انا شريتها، الطفلة شريتها. نايب وشي مبروك. كيف صح، انا حبيت تقول لي بلي الطفلة وليدك هو اللي شرى لك الطوموبيل. انا نقول لك الطفلة بنتي تقول لي وليدك. كيف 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 كيف؟ كيف كيف، ولا غير هي خير من الولد. والله غير يا عم الولد ولا غير داير فيها التير. كل شيء مبروك، كل شيء. الله يسلمك. ومليحه. جديدة. double V. اسكت برك، زيد زيد شوية، راهي 115. 115 إيه. مليون. ايه. الله يبارك، الله يبارك. يعني هذه تقول لي كي درتني la somme تاعها يعني فوق الميات. نهايله هذه. بصح ماشي على ضربه. كل شهر مليون تاع الطفلة تقري في l'école. اه سيدي لبيتي. هذيك هي. مليحة، تتخلصوا بشوي. بشوي. راهي ناجحة هذه. يا راهي هايلة، وعلى الكرارس كثروا هنا. ولا la couleur تاعها كحلة. لا لا، gris. اه non. Gris métallisé gris métallisé. مليحة مليحة. مليحة مليحة. كون جبتها كحلة خير. كحلة تتوسخ. تودر عليك العين. تتوسخ. توسخ بحال عليها. عنده الحق، جبتني gris العزيزي هذا. يدير لك مشاكل، يدير لك بزاف. علاه؟ ايه فيها الكحله، احنا نعرفوا. يعني قلنا انت ما عندكش الخبار باللي احنا عندنا الخبار. صح صح. ما فهمتش. قلت انت عندك الخبار باللي احنا عندنا الخبار. صح صح، يعرف. قال لك هو كي يقول لك حاجة ما يغلط. كان جبتني كحلة نقول لك oui gris métallisé هذا ما صح، ما فهمتنيش. انا طفله في القرعة صحت لها نقول لهم لا لا، انا تجيني كروسه، انا ولا غير جرنا عمر هذاك ولا غير صمت عليه. انا نقول لكم انا دوك انت تهنى. انت تهنى والناس يتهناو منك. كيما ذاك حبيبنا هذا باع الطوموبيل على جال. على جالو كنت تماديه بزاف انت، نقول لك صح دائما طبطب عليه. والله على جالك باعها، ما بغيتش نقول لك باع. ما قاليش، قال لي الموتور راح يبدا يكولي. قال لي انت اللي كوليتو. كوليتو والله غير كوليتو. وانا انا يجيني غير السبيطار ولا كش ما يدير. انت تقول هكا دوك انت درني دق دق ديني سبيطار، دق دق ديني حمام، دق دق جيبني البلاد. قدها فيها من عود. انا فيها العواد ولا شاريطو طوموبيل. مالا واش فيها؟ ها طاحت لك حلوة. حلوة نرفدها خليها. ارفدها عيب يطيح الملح. هيا هاك هاك ما شديك. صحيح. هاي بسم الله بسم الله. هيا كنت حنجيب لكم زلابيه وقلب اللوز، بصح هذه كنا فطروا العشية ان شاء الله. ان شاء الله. مور الاذان نجيب لكم. ما قلتليش قداش فيها من عود. انا ما على باليش فيها العوال. على حساب 115 تكون فيها واحد 130 ولا. انا نقول لك مادام الطفلة تاعو شراتو يكونوا ما دانوش عود يديروا بغال. غادي تخلط انت يا قصر معاك جاي. قصروا معاك نخدموا معاك. طوموبيل جديدة راني نقول لك بالباش تقول لي البغال. يا شوف نفهمك مليح، انت ما تعرفش شوية في هذا العلم، كل الطوموبيلات فيها عواد. تشفى بكري 4 chevaux 2 chevaux، هذه الطوموبيلات فيها العواد بزاف. سما هذه دوك بعيد الشر راح توكل الطوموبيل وتوكل العواد. بالك يخرج لك كاش عاود ياكل لك الحالة في الدار. ما قلتليش ديرنا l'essence ناع المازوت. لا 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 l'essence. مليحة. ديرنا attention يجروني بزاف. تجري. هو فيها لا مش هو لا تمشيش l'autoroute. وعلاه؟ خاش l'autoroute واعرة، العواد يطلقوك في l'autoroute واعرين يقدروا يهربوا. يخرجوا في الطريق. لا راه يخرجوا منها العواد. ما تعرف دنيا. الطفلة تعرف تسوق، راه عندها عامين ملي عندها ال permis. ان شاء الله مبروك عليك والله راه تمنينا لك الخير. امين. ان شاء الله ربي تعقب فيها كبرك وصغرك. لا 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 ادعوا لي في الخير برك ان شاء الله ما يصير لها والو. لا لا ما دام جبتنا هذا يعني انا بزاف الخير عشية ان شاء الله ولا نطبطب لكم للدار ان شاء الله. جيب لك الزلابيه انت هذيك. جيب لي راك رايح للسوق. مالا تجيب لي الزلابيه هذيك تاع بوفاريك مليحة. تجيب لنا حبيبات. نجيب لك كيلو هو كيلو. هيا مراتك صحيتو. برك انا ندير لك دعوه. انا نهضر معاك وانت ادعي. c'est bon c'est bon. بسم الله يا ربي ان شاء الله تنجح له الطوموبيل. امين. ان شاء الله ما يصير لها والو. امين. وان شاء الله يعرس فيها وليداته وكل ان شاء الله. ربي يحفظكم. امين ان شاء الله. هيا صح والله. معنا ما تنساش القلب اللوز في السهرة. والله.